السلام عليكم ورحمة الله. تحقق نبوءة فرانك هوجر بيتس بحدوث زلزال بمنطقة البحر المتوسط ومصر، ويكشف عن أماكن وحدوث الزلازل القادمة. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. أعاد الزلزال الذي شعر به سكان مصر فجر أمس اسم الباحث الهولندي فرانك هوجر بيتس إلى دائرة الاهتمام مجددا، بعدما تداول مستخدمو مواقع التواصل الاجتماعي منشورا له قبل أيام تحدث فيه عن احتمال وقوع نشاط زلزالي قوي في منطقة البحر الأبيض المتوسط. وجاء ذلك بعد تسجيل الشبكة القومية لرصد الزلازل التابعة للمعهد القومي للبحوث الفلكية هزة أرضية بلغت قوتها 5.5 درجة على مقياس ريختر، وقع مركزها على بعد نحو 38 كيلومتر من مدينة السويس، وشعر بها سكان القاهرة الكبرى وعددا من المحافظات دون تسجيل أي خسائر بشرية. ماذا قال هوجر بيتس قبل الزلزال؟ في 30 يوليو الماضي نشر هوجر بيتس تدوينة عبر حسابه على منصة إكس، أشار فيها إلى أن منطقة البحر الأبيض المتوسط تشهد هزة أرضية أقوى، مرجحا أن يكون النشاط بالقرب من بحر إيجا الصغيرة. وأضاف أن فترة ما بعد وصفه بذروة النشاط القمري قد تشهد على المستوى العالمي زلازل تصل قوتها إلى 6 درجات على مقياس ريختر أو أكثر خلال اليومين التاليين. وبعد وقوع الزلزال في مصر عاد الباحث للتعليق موضحا أن التقدير الأولى لقوة الهزة بلغ 5.2 درجة، لافتاً إلى أن هذا الرقم قد يخضع للتعديل لاحقاً مع تحليل بيانات إضافية من محطات الرصد. هذا في منشور آخر قال هوجر بيتس العالم الهولندي إن النشاط الزلزالي في منطقة البحر المتوسط ظل معتدلا خلال الفترة الأخيرة، إلا أن مصر وإيطاليا شهدت هزات تراوحت بين المتوسطة والقوية، معتبرا أن هذا المستوى من النشاط لم تشهده المنطقتان منذ سنوات، مع التأكيد على أن تحديد الموقع الدقيق للزلازل مسبقا لا يزال أمرا بالغ الصعوبة. هل كان هذا توقع دقيق؟ رغم أن منشور هوجر بيتس العالم الهولندي أشار بالفعل إلى احتمال زيادة النشاط الزلزالي في البحر المتوسط، فإنه لم يحدد مصر كموقع للهزة الأرضية، ولم يحدد موعدا أو مكانا دقيقا لوقوع الزلزال، بل تحدث عن احتمال عام لزيادة النشاط في المنطقة. ويشير خبراء الزلازل إلى أنه لا توجد حتى الآن طريقة علمية معترف بها تسمح بالتنبؤ الدقيق بموعد أو مكان وقوع الزلازل، بينما تعتمد الهيئات العلمية على رصد النشاط الزلزالي وإصدار التحليلات بعد وقوع الهزات وليس قبلها. وجاء زلزال مصر بالتزامن مع سلسلة من الهزات التي شهدتها منطقة البحر الأبيض المتوسط خلال الأيام الماضية، من بينها زلزال ضرب منطقة كامبي قرب مدينة نابولي الإيطالية بلغت قوته 4.7 على مقياس ريختر، وأدى إلى انقطاع الكهرباء وتعطل بعض خدمات القطارات والمترو، فضلا عن تسجيل أضرار محدودة في عدد من المباني. ويؤكد هذا النشاط المتتابع أن منطقة البحر المتوسط تعد واحدة من أكثر المناطق نشاطا زلزاليا في العالم، نتيجة وقوعها على حدود عدة صفائح تكتونية، وهو ما يجعل تسجيل الهزات الأرضية فيها أمرا متكررا دون أن يعني ذلك إمكانية التنبؤ بموعد حدوثها بدقة. هذه بعض توقعات العالم الهولندي هوجر بيتس عندما توقع أن هناك سيحدث زلزال خلال الفترة المقبلة في حوض البحر الأبيض المتوسط، ولكن لم يحدد مكانه
أو لم يحدد موعده، كما يصعب تحديد أيضا من خلال أي أرصاد أو أي مراصد ترصد هذه الزلازل. أو المعاهد القومية للبحوث الفلكية في مصر لم ترصد قبل الزلزال أي هزات أرضية أو أي تنبؤات خلال هذه الفترة. هل تحدث هزات أرضية أكبر من زلزال اليوم؟ فقد سيطرت أنباء زلزال اليوم الذي حدث في الساعات الأولى صباح الاثنين على انتباه جميع المصريين، على الرغم أن الزلزال قد وقع على بعد 38 كيلومتر من السويس. وقال رئيس المعهد القومي للبحوث الفلكية إن زلزال السويس حدث الساعة 3 وإن قوته كانت 5.2 على مقياس ريختر، وأن هذا الزلزال وقع على بعد 38 كيلو متر من السويس. وأعلن رئيس المعهد القومي للبحوث الفلكية ولكن سوف تكون أن هناك توابع لهذا الزلزال، ولكن سوف تكون قوتها أقل من قوة الزلزال الرئيسي. وأكد المعهد القومي للبحوث الفلكية في مصر عن تسجيل محطات الشبكة القومية لرصد الزلازل هزة أرضية على بعد 38 كيلومتر من السويس، وكانت بياناتها اليوم الاثنين وقعت هزة أرضية على مقياس ريختر بلغت قوتها 5.2. هذا ما حدث بالفعل. هل هناك هزات أخرى ستكون خلال الفترة المقبلة؟ أكد الدكتور باسم نبوي رئيس المعهد القومي للبحوث الفلكية أنه لم يرد للمعهد حتى الآن ما يفيد بالشعور بالهزة الأرضية من جانب المواطنين، كما لم يثبت وقوع أي خسائر في الأرواح أو الممتلكات. وقال أيضا وجه بغرفة الأزمات والطوارئ التي لم ترصد أي شيء حتى الآن، وتم رفع درجة الاستعداد القصوى بأقسام الطوارئ والرعاية الصحية والرعاية الحرجة على مستوى الجمهورية، ولكن لم تحدث أي بلاغات أو أزمات خلال الفترة المقبلة أو خلال الفترة الماضية. نتمنى كل السلامة إن شاء الله بإذن الله لمصر وللعالم العربي والإسلامي بإذن الله. ونهيب بالسادة المواطنين أن الهزات الأرضية كما قال المعهد البحوث أن الهزات الأرضية القادمة ستكون أضعف من الهزات الرئيسي أو من الهزة الرئيسية التي حدثت أمس بقياس 5.5 مقياس ريختر أو 5.2 على مقياس ريختر. في النهاية أشكركم، تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل السلامة لحضراتكم.